الله الرحمن الرحيم. وصلنا إلى مسألة أكل اللحم أو أكل لحم الإبل، وهو الناقض السابع. وذكرنا أن المصنف رحمه الله قال أكل اللحم خاصة، وقلنا مفهوم ذلك دون بقية الأجزاء من الجزور، هذه من بيانية طبعا. وذكر بسبب النقض حديث البراء رضي الله عنه أنه سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوضوء من لحوم الإبل فقال توضأوا منها. وذكر حديث جابر بن سمرة أنه قال سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوضأوا من لحوم الإبل؟ قال نعم، فتوضأ من لحوم الإبل. وذكروا علة في شروح المذهب، قالوا أن في الإبل قوة شيطانية ذكرها شيخ الإسلام في شرح عمدة وغيره، حيث إنه ورد أنها خلقت من جن، وهذه القوة تزول بالوضوء. وهذه المسألة فيها رواية في عدم النقض بأكل لحم الإبل، استدلوا على ذلك بأن آخر الأمرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء مما مست النار، واستدلوا بحديث الوضوء مما خرج لا مما دخل، وقالوا قياسا على سائر المأكولات فلا يتوضأ منها. وشيخ الإسلام يرى أن الوضوء على سبيل الاستحباب وليس على سبيل الوجوب. وفي المذهب رواية أخرى أن كل أجزاء الإبل ناقضة غير اللبن، إنما يستثنى اللبن فقط، أما بقية الأجزاء من اللحم وغيرها فهي ناقضة. قالوا لأن الله لما حرم الخنزير حرمه كله، حرم لحمه وبقية أجزائه. وقالوا أن الكل يتغذى بدم واحد فحكمه سواء، ولا يوجد تبعيض للأجزاء حلا وحرمة وطهارة ونجاسة في أمثالها. نعم، إلا الإبل فلحديث العرنيين، وقالوا أن اللبن إلا اللبن، قالوا لحديث العرنيين، وقالوا أنه ينفصل ويستخلف بخلاف غيره من الأجزاء. والنقض بأكل لحم الإبل تعبدي، وإذا قلنا أنه تعبدي فهم لا يقيسون غيره عليه، يعني فهم يقولون لا ينتقض بالوضوء مثلا بأكل لحم الخنزير. طبعا أكل لحم الخنزير محرم، لكن على فرض أكل فلا ينتقض الوضوء بأكله. لماذا؟ قالوا لأن العلة في النقض بأكل لحم الإبل تعبدي. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: والثامن المشار إليه بقوله كل ما أوجب غسلا كإسلام أو انتقال مني ونحوهما أوجب وضوءا إلا الموت فيوجب الغسل دون الوضوء. هذا الناقض الثامن، وجعلوا على شكل ضابط: كل ما أوجب غسلا أوجب وضوءا. وذكروا أنه إذا أوجب الأكبر أوجب الأصغر من باب أولى. قال إلا الموت فهو يوجب الغسل دون الوضوء، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال اغسلوه وقال اغسلنها. ما هي الفائدة من إتيان فقهاء الحنابلة بهذا القول؟ يعني لماذا ذكروا هذا الناقض؟ كل ما أوجب غسلا أوجب وضوءا. ما دام أنه سيغتسل فما الحاجة أن نقول أنه يوجب وضوءا؟ أحسنت، لأجل النية، لأنهم يقولون لابد أن ينوي رفع الحدثين الأكبر والأصغر، فإذا اغتسل ونوى رفع الحدث الأكبر لم يرتفع الحدث الأصغر، وبعد أن يغتسل يتوضأ. واضح؟ فهم ذكروا هذه أو هذا الضابط. نعم، تفضل. ممكن الجمع بين النيتين، رفع الحدث الأكبر والأصغر. أي نعم، بغسل واحد. أي نعم، هم يقولون هذا، يقولون لكن ينوي رفع الحدثين، لابد أن ينويها، فلو نوى أحدهما لا يرتفع إلا لنواه. واضح؟ لكنه يجوز هذا. صلى الله عليكم. قال ولا نقض بغير ما مر كالقذف والكذب والغيبة ونحوها والقهقهة ولو في الصلاة،
وأكل ما مست النار غير لحم الإبل، ولا يسن الوضوء منهما. ذكر هنا أمور لا تنقض الوضوء، قال ولا نقض بغير ما مر، يعني ما ذكر. قال كالقذف والكذب والغيبة، قالوا لعدم الدليل ولأن الإجماع نقل على ذلك أنه لا نقض بهذه الأمور، ولما جاء في الصحيح من حديث أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من حلف باللات والعزى فليقل لا إله إلا الله، من حلف باللات والعزى فليقل لا إله إلا الله. قالوا ولم يجب عليه الوضوء. قال والقهقهة ولو في الصلاة، يعني لا ينتقض الوضوء أيضا بالقهقهة حتى ولو كانت في الصلاة. لماذا؟ لأن الإمام أبا حنيفة أو لأن الإمام أبي حنيفة رحمه الله يرى أن القهقهة ناقضة للوضوء إذا حصلت في الصلاة. وما هي القهقهة؟ قالوا نضبط القهقهة في المذهب، قالوا أن يضحك حتى يتبين من ضحكه حرفان، إذا ضحك وتبين من ضحكه حرفان فهذه هي القهقهة، وهي المؤثرة حتى سيأتي في أبواب الصلاة أنها مؤثرة في أن يستمر في الصلاة ولا مبطلة للصلاة. قال وأكل ما مست النار غير لحم الإبل، لحديث كان آخر الأمرين من النبي صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء مما مست النار، ولما جاء في الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم أكل من كتف شاة ثم صلى ولم يتوضأ. قال ولا يسن الوضوء منهما، ولا يسن الوضوء منهما يعني من إيش؟ هل من لما سبق كله ولا من الأخيرين؟ أيوة، من القهقهة وأكل ما مست النار. قالوا ولا يسن يعني إيش؟ يعني يباح يكره ولا إيش؟ قالوا ولا يسن، أيوة، يعني على أصل إباحة، فهو على أصل إباحة، فليس بمسنون وليس بمكروه، فليس بمسنون وليس بمكروه. وفهم من هذه العبارة ولا يسن الوضوء منهما لما ذكرنا أنه من القهقهة وأكل ما مست الإبل، مفهومها أن أحسنت أنه يسن الوضوء من القذف والكلام المحرم، لما ورد موقوفا على ابن عباس لأن أتوضأ من الكلمة الخبيثة أحب إلي من أن أتوضأ من الطعام الطيب. ورد موقوفا على ابن عباس لأن أتوضأ من الكلمة الخبيثة أحب إلي من أن أتوضأ من الطعام الطيب. نعم تفضل. ومن تيقن الطهارة وشك أي تردد في الحدث، أو بالعكس بأن تيقن الحدث وشك في الطهارة، بنى على اليقين سواء كان في الصلاة أو خارجها، تساوى عنده الأمران أو غلب على ظنه أحدهما، لقوله صلى الله عليه وسلم لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا، متفق عليه. فإن تيقنهما أي تيقن الطهارة والحدث وجهل السابق منهما، فهو بضد حاله قبلهما إن علمها. فإن كان قبلهما متطهرا فهو الآن محدث، وإن كان محدثا فهو الآن متطهر، لأنه قد تيقن زوال تلك الحالة إلى ضدها وشك في بقاء ضدها وهو الأصل. وإن لم يعلم حاله قبلهما تطهر. وإذا سمع اثنان صوتا أو شم ريحا من أحدهما لا بعينه فلا وضوء عليهما، ولا يأتم أحدهما بصاحبه ولا يصافحه في الصلاة وحده، وإن كان أحدهما إماما أعاد صلاتهما. نعم، هذه مسألة اليقين أو قاعدة اليقين لا يزول بالشك، وذكر لها ثلاث صور: أن يتيقن الطهارة ويشك في الحدث، أو العكس. والصورة الثانية اللي قال أن يتيقنهما، يعني يتيقن الطهارة والحدث ويجهل السابق منهما، فهو بضد حاله قبلهما إن علمهما، يعني أن يجهل السابق مع علمه بحاله قبلهما. والصورة الثالثة أن يتيقن الطهارة والحدث ويجهل السابق مع جهله بحاله قبلهما. هذه ثلاث صور. قالوا من تيقن الطهارة وشك في الحدث يعني تردد في الحدث، وهذا مهم. يعني الفقهاء إذا قالوا شك ليس مقصودهم مقصود الأصوليين من مراتب اليقين التي يذكرونها الشك والظن والوهم وكذا، لا. ولذلك قال بعد قليل تساوى عنده الأمران أو غلب على ظنه. فاليقين عند الفقهاء ما أيقنت النفس وأذعنت وقطعت به، والشك مطلق التردد، سواء تساوى الاحتمالان أم غلب أحدهما، سواء تساوى الاحتمالان أم غلب أحدهما. قال من تيقن الطهارة وشك في الحدث، أو بالعكس تيقن الحدث وشك في الطهارة، بنى على اليقين
سواء كان في الصلاة أو خارجها. نقول إنسان مثلا تيقن أنه تطهر الساعة 11 في الظهر وجاء لصلاة الظهر ثم شك هل حصل منه نقض، ما أدري ليش هذا، ثم شك هل حصل منه نقض بعد وضوئه في الساعة 11، فنقول ما دمت أنت متيقن أنه حصل منك الطهارة وهي الساعة 11 فلا عبرة بالشك، ونعتبر اليقين اللي هو الطهارة. أو العكس، تيقن أنه الساعة 11 ذهب إلى الخلاء ثم شك هل حصل منه بعد ذلك وضوء لصلاة الظهر أم لا، فالأصل أنه غير طاهر محدث بناء على اليقين. هذه الصورة الأولى، من تيقن الطهارة وشك في الحدث، أو بالعكس تيقن الحدث وشك في الطهارة، قال بنى على اليقين سواء كان في الصلاة أو خارجها، لأن هناك قول بأنه إذا كان في الصلاة فيخرج منها، ونسبوه للإمام مالك والحسن، ونقله ابن قدامة وقال لم يخالف في هذه المسألة إلا مالك والحسن، الحسن البصري، قال تساوى عنده الأمران وغلب على ظنه. ثم ذكر الدليل، قال لقوله صلى الله عليه وسلم لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. طبعا وللقاعدة الكبرى اليقين لا يزول بالشك، وقاعدة الأصل بقاء ما كان على مكان استصحاب البراءة، وقاعدة أن الأصل عدم النقض ولا يرتفع إلا بدليل أو بيقين. ثم ذكر الصورة الثانية، قال فإن تيقنهما، أي تيقن الطهارة والحدث وجهل السابق منهما، فهو بضد حاله قبلهما إن علمها. هذا قيد مهم، يعني أن يتيقن الطهارة والحدث ويجهل السابق ولكن يعلم حاله قبلهما. فإن كان قبلهما متطهر فهو الآن محدث، وإن كان قبلهما محدث فهو الآن متطهر. مثال، إنسان استيقظ الساعة 4 للفجر، وبعد ذلك توضأ وأوتر، ثم جاء وصلى الفجر، ثم بقي في المسجد، ثم أراد أن يعني مثلا نقول يصلي الضحى ونحوه، فعنده الآن يقين سابق وهو أنه محدث الساعة 4، وعنده يقين بأنه حصل منه طهارة وحدث بعد ذلك، يعني تيقن طهارة وحدث، ولكنه جهل السابق منهما، هل الأسبق الطهارة أم الحدث، مع يقينه بأنه كان قبلهما محدثا. فما الحكم هنا؟ بضد حاله، فهو طاهر. ولو كان العكس، يعني صلى الفجر بيقين أنه توضأ طبعا، ثم بعد ذلك تيقن أنه حصل منه حدث وتطهر، وجهل أيهما السابق، هل الحدث أم التطهر، فهو بضد حاله قبل حصول الإشكال هذا اللي عنده. وش كان قبلها؟ متطهر، فهو الآن محدث. هذا معنى هذه المسألة. قال لأنه قد تيقن زوال تلك الحالة إلى ضدها وشك في بقاء ضدها وهو الأصل. ثم ذكر الصورة الثالثة، وإن لم يعلم حاله قبلهما، يعني هو الآن شك في الأمرين، لا يعلم حاله قبل حصول الإشكال هذا عنده، ولا يعلم أيهما الأسبق، فيقول إيش؟ يتطهر. قالوا لأنه لا بد من طهارة إما متيقنة أو مظنونة أو مستصحبة، وليس في هذه الصورة شيء من ذلك. قال وإذا سمع اثنان صوتا أو شم ريحا من أحدهما لا بعينه، يعني حصل منهما شك من هو الذي حصل منه النقض، فلا وضوء عليهما. ليش؟ لأن كل واحد يتيقن أنه طاهر ويشك، ولا يأتم أحدهما بصاحبه، لا يصح أن يكون أحدهما إماما للآخر لأنه مع الشك لا يصح. قال ولا يصاففه في الصلاة وحده، يعني لو كان إمام وكان المأموم هذا فلا يكتفى بمصاففة لوحده، لأن مصافته تجعل اللي مع فرد منفرد خلف الصف، وصلاة المنفرد على المذهب لا تصح كما تأتي. قال وإن كان أحدهما إماما أعاد صلاتهما، لو افترض أن أحدهما إمام فيجب الإعادة عليهما، لأنه أحدهما لا تصح صلاته لكونه محدث،
فإن كان الإمام فلا تصح لأنه محدث، وإن كان المأموم فمن شروط الإمامة في المذهب أن ينوي الإمامة، فلا يصح أن ينوي إمامته بمحدث. هذا تفريع على هذه المسائل. ابن رجب رحمه الله في القواعد أشار إلى هذه المسألة، قال: إذا وجد سبب إيجاب أو تحريم من أحد رجلين لا يعلم عينه، فهل نلحق الحكم بكل واحد منهما أو بواحد منهما؟ ثم ذكر من فروع هذه القاعدة هذه المسألة. نعم، تفضل. ويحرم على المحدث مس المصحف أو بعضه حتى جلده وحواشيه بيد وغيرها بلا حائل، لا حمله بعلاقته أو في كيس أو كم من غير مس، ولا تصفحه بكمه أو عود، ولا صغير لوحا فيه قرآن من الخالق من الكتابة، ولا مس تفسير ونحوه. نعم، يتفضل أكمل في مس المصحف. ويحرم أيضا مس المصحف بعضو متنجس وسفر به لدار حرب وتوسد الكتب فيها قرآن ما لم يخف سرقة. ويحرم أيضا كتب قرآن بحيث يهان، وكره مد رجل إليه واستدباره وتخطيه وتحليته بذهب أو فضة، وتحرم تحلية كتب العلم. سيذكر الآن ما يحرم على المحدث، ويذكر 3 مسائل: مس المصحف والصلاة والطواف. بدأ بمس المصحف. ما هو الدليل على أن مس المصحف محرم على المحدث؟ قالوا حديث عمرو بن حزم في الكتاب الذي كتبه النبي صلى الله عليه وسلم لأهل اليمن، وقال فيه: وأن لا يمس القرآن إلا طاهر. واستدل بعض الفقهاء أيضا بقوله جل وعلا: لا يمسه إلا المطهرون، وإن كان نوزع في الاستدلال بهذه الآية. وذكروا أيضا أن كتاب الله جل وعلا يجب تعظيمه، ومن تعظيمه أن لا يمسه الإنسان إلا وهو متطهر. قال: مس المصحف، طبعا المس معناه المباشرة بدون حائل أو بعضه، لأن للبعض حكم الكل، حتى جلده يعني الغلاف الخارجي، وحواشيه المتصلة به. هذا قيد مهم، أن تكون متصلة به، بيد وغيرها. شوف هنا قال بيد وغيرها، يعني سواء كان المس باليد أو غيرها، بخلاف الناقض هذاك اللي ذكرنا. فمس المصحف ممنوع بكامل أعضاء الإنسان. قال: بلا حائل، فيها كلها. قال: لا حمله بعلاقته، يعني الكيس الخاص به، أو في كيس أو كم من غير مس. طبعا ذكروا من الاستدلال أيضا على أن مس المصحف يحرم على المحدث أنه مروي عن سلمان الفارسي وابن عمر وسعد بن أبي وقاص وأبي ذر، ولا يعرف لهم في الصحابة مخالف. سيذكر الآن أشياء لا تمنع. قال: فحمله بعلاقته ليس بممنوع، ولا تصفحه بكمه أو عود، ولا صغير لوحا فيه قرآن من الخالي من الكتابة. ايش معنى العبارة دي؟ لا يمنع ولي صغيرا. أيوة، يعني لا يحرم على الولي أن يمكن الصغير، لا يمنع الولي من تمكين الصغير من مس اللوح الذي فيه القرآن. قال: لا صغير لوحا فيه قرآن من الخالي من الكتابة، يعني قديما لما كانت الألواح هم يكتبون مثلا خلينا نقول في وسط اللوح، فكونه يمس أطراف اللوح، أعلى، جوانبه، أسفله، هذا معناه. ولا صغير لوحا فيه قرآن من الخالي من الكتابة، يعني هذا الجزء الذي يمكنه من مسه خالي من الكتابة. قالوا: أما ما فيه كتابة فيمنعه منه. ولا مس تفسير ونحوه، قالوا إلا إذا كان التفسير مقرونا بالقرآن، يعني لا يمنع من مس التفسير. ثم قال: ويحرم أيضا مس مصحف بعضو متنجس، يعني إذا وقعت نجاسة في بدنه في أي عضو فيحرم عليه أن يمس المصحف بهذا العضو الذي وقعت فيه النجاسة. وسفر به لدار حرب، لأنه يخشى عليه من انتهاكه، وقد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن السفر بالمصحف إلى أرض العدو. وتوسده، يعني توسد المصحف، وتوسد كتب فيها قرآن كصحيح البخاري فيه باب التفسير، ما لم يخف سرقة. ما لم يخف سرقة، هذا القيد يعود على ماذا؟ توسد عموما ولا توسد الكتب اللي فيها قرآن؟ توسد لا، قالوا الشراح لا، القيد هذا يعود على الجزء الآخر من العبارة. أما القرآن فيحرم توسده ولو خاف سرقته. قال: ويحرم أيضا كتب قرآن بحيث يهان، يعني أن يكتب القرآن
سواء في موضع هو موضع إهانة كالخلاء، أو بشيء هو مصدر إهانة، مثل يكتب بخمر، يكتب القرآن بخمر أو بدم. هذا معنى هذه العبارة. يحرم أيضا كتب قرآن بحيث يهان، يعني في موضع هو موضع إهانة كالحمام والحش ونحوها، أو يكتبه بشيء هو بذاته إهانة كالخمر والبول ونحوه، وهذا محكي الإجماع عليه. بعد أن ذكر هذه التي المجموعة اللي تحرم، وهذا في الآداب، والآن يتكلم في شيء من الآداب، آداب التعامل مع القرآن. قال وكره مد رجل إليه واستدباره وتخطيه، تخطيه يعني يجعل أمامه ويقفز من عليه، وهذا كله إذا كان بدون قصد الإهانة. قالوا أما إذا كان بقصد الإهانة فهو محرم، وبعضهم قال يكفر بذلك. نقل ابن مفلح في كتاب الآداب الشرعية إذا قصد الإهانة، فبعضهم نقل أنه يكفر بذلك. قال وتحليته بذهب أو فضة، يعني يكره أن يحلي القرآن بذهب أو فضة. قالوا في ذلك أثر: إذا زخرفتم مساجدكم وحليتم مصاحفكم فعليكم الدبار. ونحن نذكر دائما، أريد أن أعيد هذا أكثر من مرة، نذكر استدلال الحنابلة في مواضع هذه، لا يعني أن الحديث أو الأثر صحيح، يراجع في مواضعه، لكن نذكر دليله. وقد ورد عن جمع من الصحابة النهي عن ذلك كأبي الدرداء وأبي ذر وغيرهم. وقالوا أيضا من أسباب الكراهة أنه من باب ضاعة المال. وقالوا أنه يحرم على الرجال والنساء على المذهب استعمال الذهب والفضة في غير ما رخص، ولأن في ذلك تضييق للنقدين وغيرها من الأشياء التي ذكروها هنا. قال وتحرم تحلية كتب العلم، وحكي إجماعا. نعم تفضل. لو القرآن في محل إهانة لحاجة ولضرورة يخشى عليه، لا، في المذهب يقول لا تضع في موضع إهانة ولا تتوسده حتى لو سرق. عندهم من يسرق ولا يوضع في موضع إهانة. إذا كان يخشى عليه من الإهانة، لا، إذا كان يخشى عليه من الإهانة لا، هذا موضع ضرورة. نعم أحسنت. ويحرم على المحدث أيضا الصلاة ولو نفلا حتى صلاة جنازة وسجود تلاوة وشكر، ولا يكفر من صلى محدثا. ويحرم على المحدث أيضا الطواف لقوله صلى الله عليه وسلم: الطواف بالبيت صلاة إلا أن الله أباح فيه الكلام. رواه الشافعي في مسلم. ذكر هنا ما يحرم ثانيا وثالثا. قال يحرم على المحدث الصلاة ولو نفلا، ولو هنا ليست خلاف، وإنما هي لدفع التوهم. وسبق في مواضع أشرنا لهذا اللفظ أنه ليس عندما يرد هذا اللفظ ليس في كل موضع ورد في هذا اللفظ أنه إشارة إلى الخلاف، وإنما يرد في مواضع لدفع التوهم. فإن المحدث من المتبادر إلى الذهن أنه يحرم عليه أن يصلي أي صلاة سواء كانت فريضة أو نافلة، حتى صلاة جنازة، يعني حتى صلاة الجنازة. قالوا نعم. قالوا ولأنه ورد عن الصحابة أنهم ذكروا ذلك، يعني اشترطوا على المحدث أن يتوضأ لصلاة الجنازة. ثم قال وسجود تلاوة وشكر، لأن المذهب يجعل سجود التلاوة والشكر صلاة، يعطيها حكم الصلاة، وسير الذكر في موضعها في باب صلاة التطوع. طبعا الأدلة على هذا حديث لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ، وقبل قول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم، فأوجب الوضوء. لا يقبل الله صلاة أحد، ذكرنا هذا. نعم. ثم قال ولا يكفر من صلى محدثا، يعني شخص صلى وهو يعلم أنه محدث، فقالوا لا يكفر إلا إن فعله استهزاء. قال ويحرم على المحدث أيضا الطواف، سواء كان الطواف واجبا كطواف العمرة والإفاضة والوداع، أو كان مندوبا كطواف القدوم ونفل الطواف وغيره. ثم قال لقوله صلى الله عليه وسلم: الطواف بالبيت صلاة إلا أن الله أباح فيه الكلام. قالوا ولأنه ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما أراد أن يطوف توضأ ثم طاف، وقد قال صلى الله عليه وسلم: خذوا عني مناسككم.
فحملوه على الوجوب. هناك رواية أخرى في المذهب أن الطواف لا تشترط له الطهارة، وقالوا أن هذا الحديث فيه ضعف وغير ذلك. وقالوا أيضا لأن الطواف يخالف الصلاة في جملة من الأحكام، فلا يلحق بالصلاة من كل وجه، فإنه يجوز فيه الأكل والشرب والكلام والحركة وغيرها ولا يقطع الطواف بمرور المرأة وغيرها من الأحكام. وقالوا حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما أراد أن يطوف توضأ ثم طاف، هذا محمول على أنه فعل، والفعل بمجرده لا يدل على الوجوب. نعم، وإن كان قول المذهب بالوجوب يعني قوي في هذه المسألة. تفضل. باب الغسل بضم الغين الاغتسال، أي استعمال الماء في جميع بدنه على وجه مخصوص، وبالفتح الماء أو الفعل، وبالكسر ما يغسل به الرأس من خطمي وغيره. طيب، الباب الغسل الأصل فيه قول الله جل وعلا: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض حتى ولا تقربوهن حتى يطهر، وحديث المستحاضة ثم تغتسل وتصلي، وحديث أبي هريرة إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل، والإجماع على الاغتسال في صور الجنابة والحيض والنفاس وغسل الميت. هذه صور مجمع على وجوب الغسل فيها. قال طبعا سيذكر المصنف في هذا الباب موجبات الغسل، يذكر الأغسال المستحبة، سيذكر 3 أغسال فقط، وسيذكر صفة الغسل الكامل والمجزي وما يمنع منه الجنب. قال بضم الغين الاغتسال، أي استعمال الماء في جميع بدنه على وجه مخصوص، وبالفتح الماء أو الفعل. وأيضا بالضم ذكر في ابن مالك في كتابه إكمال الإعلام بتثليث الكلام أنه يجوز في الضم أن يطلق على الاغتسال وعلى الفعل. نعم. ثم قال وبالكسر ما يغسل به الرأس من خطمي وغيره. والخطمي والخطمي نبات يغسل به الرأس لتنظيفه. نعم. وموجبه 6 أشياء، أحدها خروج المني من مخرجه دفقا بلذة لا يخرج بدونهما من غير نائم ونحوه، فلو خرج من يقظان لغير ذلك كبرد ونحوه من غير شهوة لم يجب به غسل، لحديث علي رضي الله عنه يرفعه: إذا طبخت الماء فاغتسل، وإن لم تكن طابخا فلا تغتسل. رواه أحمد. والفضح هو خروجه بالغلبة، قاله إبراهيم الحربي، فعلى هذا يكون نجسا وليس بمني، قاله في الرعاية. وإن خرج المني من غير مخرجه كما لو انكسر صلبه فخرج منه لم يجب الغسل، وحكمه كالنجاسة المعتادة. وإن أفاق نائم أو نحوه يمكن بلوغه فوجد بللا، فإن تحقق أنه مني اغتسل فقط ولو لم يذكر احتلاما، وإن لم يتحققه منيا فإن سبق نومه ملاعبة أو نظر أو فكر أو نحوه أو كان به إبردة لم يجب غسل، وإلا اغتسل وطهر ما أصابه احتياطا. نعم، هذا الكلام سيتكلم المصنف رحمه الله في موجبات الغسل. قال وموجبه 6 أشياء، وذكرنا دليلها التتبع والاستقراء. ابن قدامة رحمه الله جعلها 7 وفي المقنع، وأضاف إليها الولادة. والبهوتي في المنتهى جعلها 7 وفصل الأول عن الثاني، اللي هو جعل خروج المني موجب، والثاني انتقال المني. هنا المصنف جعل انتقال المني ملحق بالأول. قال أحدها خروج المني، طبعا يستدلون على ذلك بالحديث الذي ذكره المصنف، وبأيضا ما ورد في حديث علي في السنن وغيرها. قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال في المذي الوضوء وفي المني الغسل. والإجماع حكاه الترمذي في سننه بقوله وهو قول عامة أهل العلم، وحكاه ابن قدامة في المغني. والمسألة مجمع عليها في أن المني موجب للغسل. وهل هو طاهر أم نجس؟ طبعا ذكروا أن الذي يخرج من الإنسان إما مني ذكرناه، وإما بول، وإما مذي، وإما ودي. فالمني طاهر يوجب الغسل، والمذي والودي والبول نجس يوجب الوضوء. قال دفقا بلذة، طبعا ذكر قبله قال من مخرجه يعني المعتاد، هذا قيد، يعني شروط إيجاب الغسل بخروج المني أن يكون خارجا من مخرجه المعتاد. والثاني أن يكون خروجه دفقا بلذة للمستيقظ، هنا قيد للمستيقظ،
لأن النائم ليس هذا فيه قيد، فالنائم إذا خرج منه المني فسواء كان دفقا بلذة أم لا فإنه موجب للغسل. قال لا إن خرج بدونهما من غير نائم. إن خرج بدونهما يعني إيش؟ بدون لذة، الدفق واللذة. نعم، بدونهما يعني بدون الدفق واللذة من غير نائم ونحوه. فلو خرج من يقظان لغير ذلك كبرد ونحوه، ولذلك قال يقظان، ففهمنا أن هناك قيد مهم أن يكون نقيده بالنائم. من غير شهوة لم يجب به غسل، لحديث علي رضي الله عنه يرفعه: إذا فضخت الماء فاغتسل وإن لم تكن فاضخا فلا تغتسل، رواه أحمد. والفضخ هو خروجه بالغلبة. قال فعلى هذا يكون نجسا وليس بمذي، قاله في الرعاية. فعلى هذا يعني على إيش؟ أيوة، خروجه بغير لذة من اليقظان. ما حكم المني هذا الذي يخرج من اليقظان بغير لذة؟ نجس وليس بمذي. نجس وليس بمذي يعني يغسل ما أصابه من ثوبه. ولماذا قال وليس بمذي؟ لأن المذي يوجب الوضوء. أيوة، وأيضا قالوا في الغسل في المذي يغسل الذكر والأنثيين. هنا يقول ما يحتاج، ما وجبناه في المذي لا نقوله هنا. نعم، هذا مفهوم اتيانه بهذه العبارة. قال وإن خرج المني من غير مخرجه المعتاد، كما لو انكسر صلبه فخرج منه لم يجب الغسل، وحكمه كالنجاسة المعتادة في وجوب إيش؟ في وجوب التطهير. قال وإن أفاق نائم أو نحوه يمكن بلوغه فوجد بللا. أفاق نائم ونحوه يمكن بلوغه، اللي هو ابن 10 وبنت 9، فوجد بللا، فإن تحقق أنه مني اغتسل فقط ولو لم يذكر احتلاما، يعني إن حصل منه تأكد بأن هذا مني فإنه يغتسل. اغتسل فقط. لماذا قال فقط؟ أحسنت، لا يلزمه غسل ما أصابه المني، لأن المني مش حكمه؟ طاهر. وفي المذهب أنه لا يجب الغسل وإنما يستحب. قال وإن لم يتحققه منيا، يعني ما تحقق أنه مني، فإن سبق نومه ملاعبة أو نظر أو فكر أو نحوه أو كان به إبردة، وهذا مرض، لم يجب غسل. لم يجب غسل. قالوا لأن الغالب أن اللي خرج منه إيش؟ مذي. أحسنت، والمذي لا يوجب الغسل. وإلا إيش؟ يعني وإلا إيش؟ أيوة، وإلا يعني وإن لم يسبق نومه ملاعبة أو نظر أو فكر أو لم يكن به أبردة يغتسل وجوبا ويطهر ما أصابه احتياطا. نعم، تفضل. ومهم أن نقف على الألفاظ تتبين، يعني لأن أحيانا ممكن أنك تستوعب المسألة والخلاف فيها، ولكن يجب تقرأ في الكتاب لم تفهم عبارات المصنف نفسه، وهذا إشكال. وإن انتقل المني ولم يخرج اغتسل له، لأن الماء قد باعد محله فصدق عليه اسم الجنوب، ويحصل به البلوغ ونحوه مما يترتب على خروجه. فإن خرج المني بعده أي بعد غسله لانتقاله لم يعده، لأنه مني واحد فلا يوجب غسلين. هذا الناقض اللي قلنا أنه البهوتي جعله منفردا ناقضا ثاني، والمصنف هنا ألحقه بالأول يسمونه انتقال المني. هل هو يوجب الغسل؟ انتقال المني يعني أن يحس الإنسان أن المني قد انتقل، يعني يشعر بخروجه، لكن ما يخرج فعلا، يعني ما يخرج خارج جسمه، ما يخرج من الذكر إلى الخارج. قال وإن انتقل المني ولم يخرج اغتسل له وجوبا. لماذا؟ قال لأن الماء قد باعد محله فصدق عليه اسم الجنوب. يقولون أن الجنابة هي البعد، وما دام هذا قد ابتعد وفارق محله فإنه يصدق عليه هذا. وإيش الآية تقول؟ إن كنتم جنبا. فما دام الآية قالت الجنوب فهذا يصدق عليه هذا الوصف، وبالتالي نوجب عليه الاغتسال. قالوا فإذا فارق محله اعتبر جنابة. وقالوا الغسل تراعى فيه الشهوة وقد وجدت بانتقال المني فأشبه خروجه. ثم قال ويحصل به البلوغ، يعني هذا الانتقال كما نحكم
بخروج المني بالبلوغ كذلك نحكم بأن الانتقال بلوغ، ويحصل به البلوغ ونحوه مما يترتب على خروجه. يعني جميع الآثار المترتبة على خروج المني تترتب على انتقاله، غسلا وإفطارا في رمضان ووجوبا للكفارة في الحج. شيخ الإسلام استشكل على هذا، قال مقتضى هذا أن يكون انتقال الحيض كانتقال المني، والمذهب لا يقول بهذا، يقول أنتم في انتقال الحيض قبل أن يخرج، طبعا المرأة دائما تحس بهذا وبألمه وبانتقاله، لكن إذا خرج حكم بخروجه، فأراد شيخ الإسلام أن يستشكل على هذا. ولذلك فيه رواية في مذهب أخرى أن انتقال المني لا توجب الغسل، ولا يجب الغسل إلا بخروجه ورؤيته. قالوا لأنه ورد في حديث أم سليم عندما سألت النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن الله لا يستحي من الحق، هل على المرأة غسل إذا هي احتلمت؟ قال: نعم إذا رأت الماء. قالوا فقيده بهذا بالرؤية. وأجابوا عن الدليل، قالوا: الماء لا يعتبر فارق محله ولا يفارقه إلا بالجسم، يعني لا يفارق إلا إذا خرج من الجسم، وإنما سمي جنبا لمجانبته للصلاة والمسجد وغيرها. ابن رجب ذكر هنا قاعدة لها علاقة بهذه المسألة: إذا وجدنا أثرا معلولا لعلة ووجدنا في محله علة صالحة له، ويمكن أن يكون الأثر معلولا لغيرها لكن لا يتحقق وجود غيرها، فهل يحال ذلك الأثر على تلك العلة المعلولة؟ ثم قال: إذا وجد من النائم قبل نومه سبب يقتضي خروج المذي من تفكر أو ملاعبة، وهذه في المسألة السابقة، ثم استيقظ ووجد بللا ولم يتيقنه منيا ولم يذكر احتلاما، ثم ذكر الخلاف في هذه المسألة في الروايات التي ذكرناها قبل قليل. قال: فإن خرج المني بعده بلا شهوة لم يعده، لأنه مني واحد فلا يوجب غسلين. قالوا: مثل رجل أحس بانتقال المني ولكنه لم يخرج، فالمذهب يوجبون عليه الغسل، فلو أنه اغتسل ثم خرج المني فما الحكم؟ لا يجب عليه غسل آخر. نعم. والثاني تغيب حشفة أصلية أو قدرها إن فقدت وإن لم ينزل في فرج أصلي قبلا كان أو دبرا وإن لم يجد حرارة، فإن أولج الخنثى المشكل حشفته في فرج أصلي ولم ينزل، أو أولج غير الخنثى ذكره في قبل الخنثى، فلا غسل على واحد منهما إلا أن ينزل، ولا غسل إذا مس الختان من غير علاج ولا بعلاج بعض الحشفة، ولو كان الفرج من بهيمة أو ميت أو نائم أو مجنون أو صغير يجامع مثله، وكذا لو استدخل الذكر نائم أو صغير ونحوه. نعم. قال: الثاني تغيب حشفة أصلية، هذا الموجب الثاني من موجبات الغسل، تغيب حشفة أصلية أو قدرها إن فقدت وإن لم ينزل. طبعا وإن لم ينزل إشارة إلى خلاف مندثر، بعضهم قال تغيب الحشفة لا يوجب الغسل إلا مع الإنزال، ولكن الجمهور لا، على أن تغيب الحشفة والتقاء الختانين يوجب الغسل ولو لم ينزل. الدليل حديث أبي هريرة: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. في لفظه بعض الألفاظ: إذا التقى الختان بالختان فقد وجب الغسل. في رواية: إذا مس الختان. كذلك الإجماع حكاه ابن هبيرة صاحب الإفصاح. ما الذي يترتب على مسألة تغييب الحشفة؟ يترتب عليها مسائل، منها الاغتسال، منها فساد الصيام، منها فساد النسك في الحج، ثبوت الإحصان، إقامة الحد وغيرها في مواضع متفرقة، ولذلك ستجد أنهم يذكرون تغييب الحشفة هذا في المواضع هذه اللي تردنا إن شاء الله في هذه الأبواب. قال: تغيب حشفة أصلية أو قدرها. أصلية احترازا من إيش؟ نعم، من الزائفة أو غير الأصلية. إن فقدت كالمجبوب في فرج، طبعا القيود في هذا الموجب أن يقع التغييب، فقالوا مجرد الملامسة لا، بل لا بد من التغييب. ثانيا أن يكون في فرج، والثالث أن يكون أصليا. قال: وإن لم يجد حرارة. طبعا قوله في فرج يخرج به الجماع دون الفرج إذا لم ينزل، فمن جامع دون الفرج ولم ينزل فلا غسل عليه. قال: أصلي خرج به غير الأصلي، ولذلك قال هنا: فإن أولج الخنثى المشكل حشفته في فرج أصلي ولم ينزل،
أو أولج غير الخنثى في قبل الخنثى فلا غسل على واحد منهما إلا أن ينزل. يفرع على القيود هذه 3 قيود: تغيب الحشفة، أن تكون في فرج، وأن يكون الفرج أصليا. تفضل. قبل في الخنثى المشكل كان قلنا إنه في فرج أصلي وفرج أي غير ذلك. نعم. طيب ما بيدخل في كلمة أصلي الآن في فرج أصلي يخرج الخنثى المشكل. قلنا في عنده آلتين. أيوة، ما يعتبرونه. لا، إذا قالوا فرج أصلي قصدوا من له فرج واحد ذكر أصلي، يخرجون. إذا قالوا أصلي خرج بهذا اللفظ الخنثى المشكل. عرفت شيخ؟ اتضح هذا ولا بقى الإشكال موجود؟ لسه باقي. طيب ليش الإشكال؟ هو قبل لما كنا نتكلم في الطهارة في النواقض بداية تكلمنا عن آلة الخنثى المشكل. صحيح أن له آلتان، قلنا واحدة أصلية وواحدة جميل زائدة. أي نعم. فبكلام إنه له واحدة أصلية صحيح، معناته إنه عنده فرج أصلي، معناته إنه يدخل في كلمة في فرج أصلي. لا ما يدخل، لا إنه عنده 2. أيوه، لأن حتى نتحقق وش الأصلي منها تحتاج وقت. نعم. أيوه، بخلاف المقصود هنا الأصلي، يعني المعروف عندنا أن له ليس له إلا فرج واحد. أي نعم. قال: ولا غسل إذا مس الختان من غير إيلاج، لأنه قال تغيب، فالمس غير معتبر. ولا بإيلاج بعض الحشفة، لأنه قال تغيب حشفة. ثم قال: ولو كان، طبعا ذكروا هنا بعض الأشياء التي لا تشترط في التغيب، فقالوا لا يشترط في التغيب أن يكون مباحا. هذا تفريع على مسألة سيفرع عليها مسألة ولو كان الفرج من بهيمة. لا يشترط في التغييب أن يكون مباحا، فمن وطأ في زنا محرم غيب حشفة في زنا محرم وجب عليه، وكذلك لو وطأ بهيمة أو وطأ ميتا ونحوه يجب عليه الاغتسال. قالوا أيضا لا يشترط العقل، لأنه قال هنا أو نائم أو مجنون. نعم. ولا يشترط البلوغ، فهذه أمور لا تشترط في التغيب. فإذا حصل البلوغ، لماذا لا نشترط البلوغ؟ لأنهم يقولون بأن من وصل 10 سنين و9 سنين فإنه يمكن أن يجامع مثله، فهم لا يشترطون البلوغ في هذه الصورة. اتضح؟ لأنه قال أو صغير يجامع مثله. قال: وكذا لو استدخلت ذكر نائم أو صغير ونحوه. يجب الغسل على من؟ عليها. أحسنت، عليها دونه هو. لو استدخلت هي ذكر نائم وجب الغسل عليها. تفضل. والثالث إسلام كافر أصليا كان أو مرتدا ولو مميزا أو لم يوجد في كفره ما يوجبه، لأن قيس بن عاصم أسلم فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل بماء وسدر. رواه أحمد والترمذي وحسنه. ويستحق له إلقاء شعره، قال أحمد، ويغسل ثيابه. هذا الموجب الثالث، وهو إسلام الكافر، وهو من المفردات. قال: إسلام كافر أصليا كان أو مرتدا ولو مميزا، وهنا إشارة إلى الخلاف، لو هنا إشارة إلى خلاف، أو لم يوجد في كفره ما يوجبه. وهذا إشارة إلى رواية أخرى في المذهب، أنهم يقولون إسلام الكافر إنما يوجب الغسل إذا وجد منه في كفره ما يوجب الغسل، احتلام، جماع ونحوه. فإذا وجد منه في كفره ما يوجب الغسل فإنه يجب أن يغتسل. استدل هنا بحديث قال أن قيس بن عاصم أسلم فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل بماء وسدر، وحديث ثمامة بن أثال في هذه المسألة أنه لما أسلم اغتسل. وذكروا علة هنا، قالوا أنه لما طهر باطنه من الشرك ناسب أن يطهر ظاهره. في رواية أخرى أنه لا يجب عليه الغسل، قالوا لأنه أسلم في عهد النبي صلى الله عليه وسلم خلق كثير ولم يأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالاغتسال، وقد ورد الاغتسال في بعض الوقائع، وحديث قيس بن عاصم مضعف، وحديث ثمامة بن أثال على الاستحباب وليس على الوجوب. نعم. قال: ويستحب له إلقاء شعره، لحديث ألق عنك شعر الكفر واختتم، وقد ذكرنا سابقا وذكرنا أن فيه ضعف. قال أحمد: ويغسل ثيابه، وجوبا ولا استحبابا؟
استحبابا. تفضل. والرابع موت غير شهيد معركة ومقتول ظلما ويأتي. أيوة، الرابع هو الموت، واستدلوا على ذلك بحديث اغسلوه بماء وسدر، وحديث اغسلنها 3، وهذه أوامر مقتضية للوجوب، والإجماع يؤيد ذلك. ذكرت لكم أن الإجماع منقول في وجوب الغسل في الحيض والنفاس والاحتلام، وأيضا الجماع، وفي الموت. غير شهيد معركة ومقتول ظلما، ويأتي فين؟ في الجنائز، يأتي في الجنائز. نعم، تفضل. والخامس حيض والسادس نفاس، ولا خلاف في وجوب الغسل بهما، قاله في المغني، فيجب بالخروج والانقطاع شرط. لا ولادة عارية عن دم فلا غسل بها والولد طاهر. الموجب الخامس الحيض، لقوله تعالى ولا تقربوهن حتى يطهرن، وللحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للمستحاضة إذا أقبلت حيضتك فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي. والسادس النفاس، قالوا قياسا على الحيض، وقد سمى النبي صلى الله عليه وسلم الحيض نفاس، وقال لعائشة لعلك نفستي وهي حاضت، قال ولا خلاف في وجوب الغسل بهما، يعني يريد أن يقول الإجماع على أن الحيض والنفاس موجبان الغسل. قال فيجب بالخروج والانقطاع شرط. ما معنى هذه الجملة؟ أيوة، أحسنت، حتى ما يلحقون بانتقال المني. فيجب بالخروج والانقطاع شرط. أيوة، طيب ما الذي يترتب على هذا؟ أحسنت، ذكرها هنا. ويترتب عليها أنه لا يصح أن تغتسل والدم لا يزال مستمرا. قالوا ولو استشهدت الحائض، لو استشهدت الحائض على المذهب تغسل ولا ما تغسل؟ أيوه، لكن حائض. والانقطاع شرط، يعني كيف يا شيخ؟ أيوة، هم قالوا فيجب بالخروج والانقطاع شرط، يعني شرط صحة الغسل أن ينقطع. طيب ينقطع بالموت ولا ما ينقطع؟ إذا كانت شهيدة فيها شهيدة ما ثاني. بس فيها موجب الغسل، فهو قووا موجب الغسل هنا. يعني هذا فرع يريدون أن يبنوه على الخلاف في هذه المسألة. عندنا قال يجب بالخروج والانقطاع شرط، يعني أن الحيض الاغتسال يجب بخروج الحيض، ولكنه لا يصح إلا إذا انقطع، لقوله جل وعلا ولا تقربوهن حتى يطهرن، يعني يطهرن ينقطعوا. وذلك في مسألة بنوها على هذه مسألة هل يجوز للرجل أن يأتي امرأته قبل الاغتسال إذا انقطع حيضها ولم تغتسل، في هذه المدة يجوز ولا ما يجوز؟ هنا قالوا إذا استشهدت الحائض على المذهب أنها تغسل. لماذا؟ لأنه قد حصل منها الموجب وهو الحيض، وانقطع بإيش؟ بالموت، وانقطع بالموت. نعم. ثم قال لا ولادة عارية عن دم، لأن الفقهاء رحمهم الله عندما يأتون بألفاظ أو جمل لابد أنهم يعني يهدفون من خلالها إلى مسائل وتقريرات وآثار. مستحيل يأتي بالعبارة هذه وهو ما قصد من ورائها شيء، لا، هو يقصد من ورائها شيء. فقصد أولا أن الحيض لا يجب إلا أنه يجب الاغتسال بالخروج، فليس حكمه حكم المني اللي هو الانتقال، صحيح. وقصد أيضا أن انقطاعه حتى يصح الاغتسال لابد أن ينقطع هذا الحيض، فلا يصح للمرأة أن تغتسل ولا يزال مستمرا، لأن موجب الحدث قائم. وذكرنا هذه المسألة كفرع فقهي ذكره بالرجع في القواعد وغيره. قال لا ولادة عارية عن دم، يقول لو كان هناك، افترضنا أن هذه المسألة وقعت، طبعا هذه نادرة، ذكرناها قبل في نواقض الوضوء أنها من المسائل النادرة، الولادة العارية عن الدم، فلا غسل بها والولد طاهر. ويفهم من ذلك أن الولد مع الدم يجب غسله،
أنه لو نزل الولد مع الدم فإنه يجب أن يغسل. كم بقي لنا وقت؟ كم أخذنا؟ ساعة كذا؟ طيب تفضل. ومن لزمه الغسل لشيء مما تقدم حرم عليه الصلاة والطواف ومس المصحف وقراءة القرآن أي قراءة آية فصاعدا، وله قول ما وافق قرآنا إن لم يقصده كالبسملة والحمدلة ونحوهما كالذكر، وله تهجيه والتفكر فيه وتحريك شفتيه بما لم يبين الحروف، وقراءة بعض آية ما لم تطل، ولا يمنع من قراءته متنجس الفم، ويمنع الكافر من قراءته ولو رجي إسلامه. ويعبر المسجد أن يدخله لقوله تعالى ولا جنبا إلا عابري. طيب قال هنا من لزمه الغسل، ما الذي يحرم على من لزمه الغسل؟ ذكرنا ما الذي يمنع منه المحدث قبل قليل، الآن ما الذي يمنع منه من عليه غسل؟ قال يمنع من الصلاة سبق بيانها، ومن الطواف، ومن مس المصحف، الأمور الثلاثة. ثم أضاف الرابع قال قراءة القرآن، قراءة آية فصاعدا. قراءة آية، مفهوم هذه الجملة أنه لو قرأ بعض آية فإنه لا بأس بذلك. طيب ما الدليل على أن هذا مانع؟ قالوا قول النبي صلى الله عليه وسلم، أو جاء في الحديث كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحجبه شيء عن القرآن إلا الجنابة. قالوا ولأن الحائض والجنب منع من قربان المسجد فالقرآن أولى، ولحديث عبد الله بن عمرو لا تقرأ الحائض والجنب شيئا من القرآن، والحائض والجنب ممن وجب عليهم الاغتسال. قالوا وله قول ما وافق قرآنا إن لم يقصد كالبسملة والحمدلة ونحوهما، يعني يقول الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين، إنا لله وإنا إليه راجعون، هذه لا بأس. قال وله تهجيه، تهجي ماذا؟ أيوة تهجي إيش؟ القرآن. ليش أجازوا له التهجي؟ أيوة، ولا يصدق عليه أنه أتى بجملة كاملة في التهجي، كما يعني لو واحد عندنا الآن عنده طفل في مرحلة الابتدائي يجلس يتهجى ما تفهم منه عبارة ولا تفهم منه حتى كلمة. قال والتفرق فيه والتفكر فيه، التفكر في القرآن لا بأس به، وتحريك شفتيه به ما لم يبين الحروف، يعني كونه يحرك شفتيه والحروف لم تبن لا بأس، وقراءة بعض آية ما لم تطل، قراءة بعض آية ما لم تطل. قالوا فلو كانت بعض الآية مثل آية الدين بعضها طويل، قالوا لا، هذا معنى قوله لم تطل. ولا يمنع من قراءته متنجس الفم، قالوا من في فمه مثلا دم أو في فمه خمر لا يمنع من قراءة القرآن، لأن منعنا عليه قراءة القرآن هنا بموجب الحدث، الجنابة، في الحيض، في النفاس، في الاحتلام، في الجماع، فأما هذا فلا. ويمنع الكافر من قراءته ولو رجي إسلامه، يعني الكافر يمنع من قراءة شيء من القرآن حتى ولو رجي إسلامه. ولو رجي إسلامه يعني فيه رواية عندنا في المذهب أن من رجي إسلامه فإنه لا يمنع من قراءته. قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم عندما ربط أثمامة بن أثال بسارية من سواري المسجد، والمسجد كان يقرأ فيه القرآن وهو يسمع، وعمر رضي الله عنه في قصته مع أخته عندما سمع منها ومن زوجها قراءة سورة طه أظن، أي نعم، فهذا جائز. تفضل. ويعبر المسجد أن يدخله لقوله تعالى ولا جنبا إلا عابري سبيل، أي طريق لحاجة وغيرها على الصحيح كما مشى عليه الإقناع. قال ويعبر المسجد، يعبر المسجد اللي هو الجنب، يعني يعبر، الضمير المستتر هنا يعود إلى الجنب، لقوله تعالى ولا جنبا إلا عابري سبيل. قال لحاجة، من اللي قال لحاجة؟ الحجاوي، وصاحب الروض البهوتي استدرك عليه هنا، قال وغيرها على الصحيح. أيوة، يعني أن الصحيح أنه يجوز أن يعبر الجنب المسجد لحاجة ولغير حاجة. قال كما مشى عليه في الإقناع، يعني في كتاب الإقناع اللي هو الحجاوي نفسه، في كتاب الإقناع ما قيد بالحاجة إنما أطلق. وهذه من الفروق، يعني أحيانا يقول مسألة في الإقناع ويخالفها في الزاد، أو يقول في الزاد ويخالف في الإقناع.
ما هو الدليل على أنه يجوز له العبور في المسجد؟ لما روي عن زيد بن أسلم، طبعا الآية ذكرها، وأيضا روي عن زيد بن أسلم قال كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشون في المسجد وهم جنب. نعم تفضل. أي نعم، أيوة العبور، الكلام هنا في العبور. نعم أحسنت. وكونه طريقا قصيرا حاجة، وكره أحمد اتخاذه طريقا. ومصلى العيد مسجد لا مصلى الجنائز، ولا يجوز أن يلبث فيه في المسجد ما عليه غسل بغير وضوء، فإن توضأ جاز له اللبث فيه. ويمنع منه مجنون وسكران ومن عليه نجاسة تتعدى، ويباح به وضوء وغسل إن لم يؤذ بهما. وإن كان الماء في المسجد جاز دخوله بلا تيمم، وإن أراد اللبث فيه للاغتسال تيمم، وإن تعذر الماء واحتاج لللبث جاز بلا تيمم. نعم. اللبث في المسجد، يعني المصنف هنا تكلم عن العبور قبل أن يتكلم عن تفضل عن اللبث في المسجد. تكلم هنا عن العبور قبل أن يتكلم عن اللبث في المسجد الذي يحرم على الجنب. ذكرنا ثلاثا سبق الكلام: الصلاة والطواف ومس المصحف، وأضاف هنا قراءة القرآن. الخامس اللي هو اللبث في المسجد. تكلم هنا عن عبور المسجد ثم قال وكونه طريقا قصيرا حاجة. وكونه يعني إيش؟ أيوة المسجد، كون المسجد يكون طريقا قصيرا حاجة. طيب الآن البهوتي قال أننا لا نقيد بالحاجة، ورجع فرع هنا على الحاجة لأنه ذكر صاحب الزاد. واضح؟ فلما ذكر صاحب الزاد فرع هنا بعض الأشياء التي تكون في أو يصدق عليها أنها حاجة. يعني كون دخول المسجد أخصر لطريقه وحاجة. إذا بيجي منك بيأخذ دقيقتين، وإذا مشى من المسجد بيأخذ دقيقة، نقول يجي من المسجد. وكره أحمد اتخاذه طريقا، يعني كره الإمام أحمد أن يتخذ المسجد طريقا، لأن المساجد إنما بنيت للتعظيم ونحوها. ومصلى العيد مسجد، هذه مسألة مستقلة. هل مصلى العيد يأخذ حكم المسجد ولا لا؟ يقول المصنف ومصلى العيد مسجد. وش الدليل؟ أيوة أحسنت، حديث أم عطية أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإخراج العواتق وذوات أظن والحيض، أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإخراج العواتق والحيض وذوات الخدور، يعني يخرجن لشهود العيد صلاة العيد. قال وليعتزلن أيوة المصلى أو مسجدنا. إيش يترتب على هذا من فروع إذا قلنا أن المصلى مسجد؟ أيوة في تحية المسجد، في حكم إنشاد الشعر، في حكم السؤال، في البيع والشراء، في الاعتكاف، في غيرها مسائل متفرقة كثيرة. قال لا مصلى الجنائز، لا مصلى الجنائز، يعني مصلى الجنائز إيش فيه؟ ليس مسجدا. وش المقصود بمصلى الجنائز؟ إذا كان منفصل عن المسجد. أما ليس المقصود مثل حالنا الآن يجيبون الجنازة في المسجد ونصلي عليها، لا، المقصود أن هناك مكان يخصص يأتون الناس ويصلون على الجنازة في هذا المكان. قال ولا يجوز أن يلبث فيه في المسجد من عليه غسل بغير وضوء، اللي هي مسألة يحرم على الجنب اللبث في المسجد بغير وضوء، فإن توضأ جاز له اللبث فيه. قالوا لأنه إذا توضأ فقد إيش؟ خفف حدثه. وورد أن بعض الصحابة كانوا يتوضؤون إذا لبثوا في المسجد، والجنابة يخففها الوضوء، لحديث عمر يرقد أحدنا وهو جنب، قال نعم إذا توضأ، نعم إذا توضأ. وروى زيد بن أسلم أيضا كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحدثون في المسجد على غير وضوء، وكان الرجل يكون جنبا فيتوضأ ثم يدخل فيتحدث. وقال عطاء بن يسار رأيت رجالا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يجلسون في المسجد وهم مجنبون إذا توضأوا وضوء الصلاة. وألحقوا بالجنب الحائض إذا انقطع دمها، فيجوز لها اللبث في المسجد، أما قبل أن ينقطع دمها فلا. ثم قال ويمنع منه، يمنع منه يعني من إيش؟ من اللبث في المسجد مجنون وسكران، بقول الله تعالى ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى، ومن عليه نجاسة تتعدى، يعني لو جلس في المسجد انتقلت النجاسة وآذت المسجد. ويباح به وضوء وغسل، يباح به بإيش؟ بالمسجد، يباح به يعني بالمسجد، يباح بالمسجد وضوء وغسل إن لم يؤذي بهما،
ويبل المسجد، يعني إذا لم يحصل بلل للمسجد وإيذاء للمسجد بهذا الوضوء فإنه يباح أن يتوضأ ويغتسل. قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ من ماء زمزم في المسجد الحرام كما في حديث علي رضي الله عنه. وإذا كان الماء في المسجد جاز دخوله بلا تيمم. يقول لو كان الماء في المسجد وأراد أن يدخل المسجد حتى يتوضأ من هذا الماء فإنه يجوز أن يدخل حتى ولو لم يتيمم، إلا إذا أراد اللبث، وإذا أراد اللبث فيه للاغتسال تيمم. يعني إذا كان الماء في المسجد وسيضطر لللبث في المسجد وقتا، لأن الماء هذا مثلا في بئر في المسجد ويحتاج أنه يأخذه من هذا البئر، وهذا يتطلب وقتا حتى يأخذ الماء ويغتسل فيتيمم. وإن تعذر الماء واحتاج لللبث جاز بلا تيمم. يعني تعذر الماء فليس داخل المسجد ولا خارجه ماء ويحتاج أن يلبث في المسجد، قال جاز بلا تيمم. ليش قالوا بلا تيمم؟ قالوا هناك قبل شوي يتيمم، قبل قليل الماء ما هو متعذر، قالوا يتيمم إذا أراد اللبث. بس في سبب آخر يتعلق بالتيمم نفسه. التيمم وش هو عند المذهب؟ مبيح. قالوا ما دام انه مبيح ما يستفيد بشيء، عرفت؟ فهذا بنوه على قاعدة في أن التيمم مبيح وليس برافع. نقف هنا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.